لاول مرة تشوف هذه القناة ما تنسونيش بواحد ال like وبواحد ال partage. مرحبا والف مرحبا الناس جدادين، ومرحبا والف مرحبا الناس القدامين اللي ديما تيشجعوني. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. سلامتي فرخين، لاباس دانون صحت لاباس، ياك كلشي بخير. السلام عليكم البنات، اش تتعاودوا؟ ياك كلشي مزيان؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير. انا اليوم فرحانة فرحانة فرحانة. جينا لهنا لوكلير، بغينا نشريو ماكينة الماعن البنات، وبغينا نشريوها جديدة حيت occasion ما لقيناهاش داكشي اللي بغينا. المهم وجينا باش نختاروا شي ماكينة معكم البنات. المهم انا ما غاديش ناخذها غالية غالية غالية، غادي ناخذها على قد جيبي. هادشي اللي غادي نقول لكم البنات. المهم غادي نوريها لكم ان شاء الله، وغادي نشوف الثمن واش يبان لي باش نقولها لكم. انا عجبتني هاد الماكينة في الحقيقة البنات، هذه اللي عجبتني وهذه اللي شريتها البنات. ودابا غادي نوري لكم الثمن، ما عرفتوش بينتو لكم ولا لا، والله ما عقلت. هذه هي البنات اللي غادي نشري ان شاء الله، وبغيتها في الرمادي بحال الثلاجة البنات. ها هي تدير 359 اورو اللي تدير. المهم داروا فيها les promotions البنات، وقلت ليه صافي هذه اللي غادي نشريو. المهم فاش جيت للدار ديك الساعة راه مع الصباح البنات، درت هنايا l'apéritif، كاين الزيتون، l'avocat، اللوز، الزيتون فيه الفرماج، وكاين شوية chips pardon. وهنا كاينين les fruits de mer البنات. هانتوما تتشوفوا كلشي قدام عينيكم بلا ما بقيت نقول لكم اشنو بالضبط. والمهم بغيت ن partager معكم هذا النهار وهذا الروتيني ان شاء الله. غير ما تنسونيش بواحد ال like وبواحد ال partage، شجعوني شجعوني شجعوني، وتنشكركم من اعماق قلبي. كما ديما تنقول كلمة الشكر راه قليله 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 بزاف البنات، وانا تنحاول باش نحط لكم الجديد البنات. المهم هذا هو الغدا ديالنا البنات، وان شاء الله غادي ندير لهم ها هي la salade. وشرينا la tourte ديال الحوت البنات، غير شريناها ودرت انا هذيك la sauce ديال الحوت. المهم فاش سالينا باقي ما جاتش الماكينة البنات، الماكينة ما غاديش تجي ليا واحد بين 15 يوم 10 ايام، بين 10 ايام و 15 يوم pardon. ودابا تنغسل الماعن كلشي بيديا البنات. والله العظيم ما شاركتش معكم كلشي، كان الماعن كثارين كثارين كثارين، واخا انا ما طيبتش كلشي شريناه في الحقيقة. المهم تتشوفوا كلشي يا البنات. هادشي اللي غادي نقول لكم، وتنتمنى من اعماق قلبي يعجبكم هذا الفيديو. والبنات غادي نديكم لواحد ال magasin، ال magasin سميتها نوز. تيجيبوا داكشي رخيص بزاف بزاف البنات، وتيجيبوا les promotions. كاينين les promotions، حيت ديما تيديروا les promotions تما في النوز. هذه واحد ال magasin تيجيبوا ليها غير الحوايج والماكله، تيديروا لهم واش نص الثمن ولا تيعطيوهم فابور، والله اعلم. المهم داك stock اللي تيبقى عندهم تيعطوه ليهم وصافي. هادشي اللي غادي نقول لكم، حيت مازال ما جبتش الاخبار الصحيحة واش تيعطوه ليهم ولا تيديروا لهم واحد الثمن قليل وسميتو. المهم البنات غادي نكمل معكم هاد الماعن وان شاء الله، ونحط لهم ال dessert حتى هو، وديك الساعة نمشي معكم لواحد ال magasin ندورو فيها ونوري لكم كلشي البنات. المهم كيف تتشوفوا فاش حيت الماعن تنغسلهم ديما بالماء السخون البنات باش تجيني الطريقة والقضية سهلة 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 بزاف بزاف، دغيا تينشفوا. انا راه تنمسحهم دغيا دغيا وصافي، غادي نستفهم كل حاجة تنردها لبلاصتها البنات. وهادشي اللي كاين، وتنتمنى من اعماق قلبي البنات غير ما تنسونيش بواحد ال like وبواحد ال partage الى عجبكم الفيديو. علاش لا يعني ما تبارطاجيوش مع الاحباب والاصدقاء. وشكرا لكم بزاف بزاف البنات. كما ديما تنقول راكم عزازين، راكم في البال، وديما تنفكر فيكم. والله يدخل عليكم رمضان الكريم بالصحة والسلامة يا ربي، كل ما تمنيتو ان شاء الله. وكيف تتشوفوا هذاك البانيو ولا المهم هذيك اللي محطوطة في الارض البنات، كنت دايرة فيها شي ماعن هبطهم، وقلت علاش لا، حيت عندي شي ماعن اخرين غادي نديرهم فيها وبغيت نهبطهم. هذه هي الحلوة البنات، الحلوة ديال ال fraise اللي شرينا وفيها la mousse من الداخل، تتجي بنينه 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 البنات. كما قلت لكم راه ما درت حتى حاجة، كلشي شريناه، ومع جاو عندي شي ناس داكشي علاش غير جوج اصدقاء وصافي. وهذه هي الحلوة ديالنا، وانا خديت القهوة ديالي كما العادة بالحليب، ها شوية الحليب. ها هي البنات la mousse، يا سلام لذيذة يا البنات. وحقكم في الجنه البنات. اللي تتوحم ولا شي حاجه تسمح ليا. هذه هي الحلوه يا البنات، عزيزه عندي هذه، ديما تنقول للراجل بغيتي تشري الحلوه جيب لي هذه. Oui البنات، المهم جبتكم لهذا ال magasin، ال magasin تاع النوز. عندهم les produits خاصين البنات ديال المواد الغذائيه. كيف تتشوفوا هاد ستة القرعه ديال شويبس تدير 3 اورو 49. وانا هادشي كاع اللي هامني كامل هو هاد الدقيق ديال la semoule اللي تنشدوه تنخلطوه مع الدقيق normal وتتعجنوه. هذا هانتوما تتشوفوا تيدير 2 اورو، حيت كيف تعرفوا هاد la marque راه غاليه بزاف بزاف البنات. وفيه كيلو 2 اورو يا البنات. شوفوا شوفوا البنات، وكاين باقي هنا الكرتون. الخل bio 2 اورو، هذا bio. هانتوما شوف شوف البنات، بحال املو تيدير 1 اورو 49. هانتوما وكاين حتى القرقاع فيه نص كيلو، نص كيلو ب1 اورو 49. وكاينين هادو اللوبيا اللي في القراعي، ما عرفتش هادو الثمن، مازال ما داروش الثمن فيهم وقيله. شيبس، هانتوما les chips 1 اورو 69. كاطو. المحل كبير البنات، 1 اورو 99، ارخص magasin ديال المواد ديال الماكله. وشوفوا هاد القرعه ديال المناضه كاملين البنات دير 5 اورو 99. Les pâtes 99 سنتيمتر، المناضه 79. المهم البنات هنا قطعت الصوت البنات حيت كاينه الموسيقى. المهم هذا ال produit ديال الصابون يعني باش تتصبنوا، الثمن ديالو تيدير 3 اورو 4 اورو يا البنات، فيه 45 lavages. رخيص بزاف البنات. ها هو عاوتاني هذا يعني النوع اخر، ها هو 4 اورو يا البنات. كيف تتشوفوا في عندهم هذا ال magasin داكشي واعر. شوف البنات شامبان يعني ديال la marque تيدير 1 اورو 70، والقرعه راه كبيره، ماشي دوك القراعي الصغارين اللي تيصحابكم، والله العظيم الا كبارين. وهادو هما اللي شفتهم واحد الخطره في ليدير، شويه كانوا غاليين في ليدير، هنا تيديروا غير 99 سنتيم البنات، ما كامله حتى 1 اورو. الا ضركم من الكتاف ديالكم ولا الظهر تديروهم. شوف البنات هذا la marque كيف تشوفوا يعني شامبون ديال مارساي تيدير 2 اورو 70، ولكن قرعه كبيره، قرعه كبيره يا البنات، ماشي صغارين mais كبارين. المهم كيف تشوفوا النوز كاين غير 1 اورو 0.79 سنتيم. وكاين هاد الكاطو البنات تيدير 1 اورو 99، يعني باكيه كبيره. واخا تصور تيجي لكم صغارين ولكن راه كبارين. وهادو raviolis تيديروا 1 اورو 69، زوينين البنات هادو، غير les pâtes ديروهم في الماء السخون. وهذا الحليب ديال الصوجه تيدير 79 ولا 89 سنتيم. وهذا راه الكاطو يا البنات تيدير 60 سنتيم البنات، باكيه كبيره كيف تشوفوا 60 سنتيم. وهذا البرقوق البنات، البرقوق تيدير 1 اورو 49 سنتيم. المهم وقيله فيه 250 غرام. وهذا les gaufres 2 اورو 39 سنتيم. شوف البنات القهوه رخيصه بزاف البنات، هذه بحال نيسكافي ولكن هذه راه لوغ يعني la marque غاليه البنات، تدير 79 سنتيم فيها 10 في الداخل. وال magasin هي زوينه وتيجيبوا داكشي رائع كما قلت لكم، راه رخيصه هاد ال magasin. انا شريت هذا البنات الحرور باش نديرو في البيتزا، داك القرعه تندير فيها الزيت وندير فيها البيتزا. وهذا الشكلاط البنات كيف تعرفوا هاد la marque ديال الشكلاط بشحال تيدير 79 سنتيم. وهذا ال confiture ديال الليمون البنات تيدير 1 اورو 59 سنتيم، يعني قرعه كبيره يا البنات. وهذا الشكلاط كيف تتشوفوا تيدير 2 اورو 99. والله الا الهميزات في هذا ال magasin البنات، هذا الشكلاط ديال الدراري الصغار، هميزات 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 البنات، وكاين كلشي فيها، كلشي كلشي. هذه ديال الحلوه البنات باش تزوقوا. وهذا اتاي ليبتون كيف تتشوفوا la marque ليبتون كبيره يا البنات، ولكن ما جبنت لياش الثمن ديالها، الثمن ديال اتاي pardon، سمحوا لي البنات. وهذه الحلوة حتى هي ما عرفتش الثمن ديالها بالضبط. المهم دابا نوري لكم شحال من حاجه. كاينين الفوتايات، كاينين بلا ما نحرق الضوء الاحمر. وهذه راه كيف تتعرفوا هذا الحلوة دغيا موجوده، تتخويوها في ال moule ديالها وتدخلوها الفران دغيا تطيب. الثمن ديالها 2.39 اورو، رخيصة حيت المكازات الاخرين تنديها هنا تقريبا 4 اورو. وهذا حتى هو الشكلاته البنات. وشوفوا هذا بحال المسكوته، بحال الحلوة الجميله، فيها الزبيب كبيرة البنات، تدير 3 اورو، فيها نص كيلو، كبيرة بزاف. ها انتم. وهذا حتى هو الشكلاط 2.99 اورو، باكية كبيرة يا البنات. وهذا الحليب ديال ال noix de coco، ها هو زوين الوجه البنات، ديروا به ماسك واعر واعر. شوف البنات الحليب ديال الدراري الصغار le premier يعني 7 اورو تيدير و bio و 600 غرام البنات، رخيص بزاف بزاف بزاف. وهذا الشكلاط حتى هو 1.79 اورو، الشكلاط ديال la tartine، ها نتوما. وهذا الشكلاط حتى هو مارس 2.50 اورو، فيها باكية كبيرة يا البنات. وشوفوا ال magasin البنات، شوفوا ال meuble واعر هذا التلفازه البنات، دايرين 70%، ناقص 70%، كان تيدير 390 اورو وردوه 320 اورو، يعني دايرين les promotions البنات ناقص 70%. وهاد ال panier كبيرة يا البنات، غير تبان لكم صغيرة هكا، سبحان الله في الكاميرا تتبان صغير ولكن راه كبيرة يا البنات. شوفوا المراية قداش البنات، كانت تدير 385 وردوها 115 اورو، يعني ناقص 70%. وحتى هذا زوين البنات البيرو على حساب الدراري الصغار، ها نتوما. كان تيدير في الاول 63 ما عرفت 100 شي حاجة وردو 63 اورو، ما دغيا بداست. وهاد ال fauteuil ناقص 70% البنات ال fauteuil. وهادي ما عرفت ديال تديروا فيها le charbon باش تشعلوا العافية في الجرده، ولكن ما بانش ليا الثمن ديالها في الحقيقة. البنات الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بواحد ال like وبواحد ال partage، شجعوا اختكم كلثوم حيت محتاجه التشجيعات ديالكم. ها نتوما ال fauteuil البنات كيف تشوفوا.